السلام عليكم يا اخوان، كما تشوفوا هذا وليد صغير ولد بو اميره اللي كياكل الفراخ طيور. دير عقلك، ما تكونش داسر. السلام عليكم اخوان، كما كتشوفوا ولد بو اميره صغيور كنت شديته ولد البارح وراه ما بغاش ياكل ليا والو، حطيت له الماكله تاعو ما بغاش. غادي نطلق سراحو ومشي يقلب على والديه ولا يقلب على راسو. هو الحمد لله هادشي ما كاين، بلا ما نبقى شادو معذبو حشومه. ربي كيشوف. اللهم نطلق سراحو ومشي ياكل راسو ويقلب على داكشي اللي بغاه. عطيتو الماكله، عطيتو اللحوم، ولكن ما بغاش. زكا زكا انت غطير ان شاء الله باذن الله، باذن الله غادي طير دابا يقلب على راسك. صراحه عجبني، بغيت نربي ولكن واخا شوف راه هما ليه. انت غطير ان شاء الله. شوف فيهم باش يشوفوك اخر نظره، اخر نظره. صراحه بقى فيه الحال. السلام عليكم اخوان، كما كتشوفوا ولد بو عميره الصغيور غادي نطلق سراحو ان شاء الله. هو يطير ويمشي ياكل ويشوف شنو يدير.